Donc, deuxième question, l'établissement de l'état des titres. Ça veut dire que le tableau des provisions. في 31/12/2014 لو طابلو ديال لي بروفيزيون كيكون على الشكل هذا. اول حاجه كيكون لا ناتيغ ديال لي زاكسيون. دوزيام شوز لاكيزيسيون كيكون فيها لو نومبر ديال لي زاكسيون et le prix unitaire de chaque action. La provision divisée par la nouvelle provision 2014 et l'ancienne provision 2013 et le réajustement qui confie dotation et la reprise. Donc, أول حاجة غادي نبداو بلا provision ديال n-1. Pour calculer la provision n-1 il y a le prix d'achat ناقص le cours 31/12 n-1 مضروب في le nombre des titres. نبداو بالطابلو اللي معطينا في التمرين. نبداو les actions CTM. Donc les actions CTM عندنا 700 اكسيون لو بري انتر 300 ديال الدرهم. غادي نشوفوا اول حاجه في 2013 واش عندنا اون بروفيزيون او نو. باش غادي نعرفوها غادي نقارنوا لو بري داجا مع لو كور 2013. حنا خدينا ب 300 ديال الدرهم في الاكسيون ولكن لو بري ديالو اولا لو كور 31/12/2013 هو 320. واش كاينه ان بروفيزيون؟ الجواب هو لا. علاش؟ حيت لو بري اولا لو كور 31/12/2013 هو كبر من لو بري داجا. دونك في هاد الحاله ما كايناش ان بيرت بروبابل مي كاين ان غان اللي هو بروبابل. دونك داكشي علاش ما غاديش نديرو ان بروفيزيون. لا بروفيزيون كدار ملي كتكون ان بيرت بروبابل. دونك 2013 قلنا pour les actions PP ou les titres de participation CTM il n'y a pas de provision. Les actions self-cédé. Les actions self-cédé, entreprise bat 100 actions في 2014 بالثمن باش شرات كل اكسيون هو 350. منين جبنا هاد 100 درهم منين جبنا 350؟ entreprise en malicition bat 100 اكسيون ولكن شحال باش شرات هاد لاكسيون كل واحد كنرجعو لاكيزيسيون 350 ديال الدرهم. دابا غادي نشوفو واش كاينه ان بروفيزيون 2013 على لي زاكسيون سيلف سيد. دونك لي زاكسيون كانوا خداتهم 350 ديال الدرهم. لو مونطون اولا لو كور في 31/12/2013 هو 290 ديال الدرهم. واش كاينه ان بروفيزيون؟ وي. علاش؟ حيتاش كاين ان بيرت اللي هي بروبابل باسكو لو كور 31/12/2013 صغر من لو بري داجا. pour calculer la provision ديال 31/12/2013 كنديرو لو بري داشا اللي هو 350 ديال الدرهم ناقص 290 اللي هو لو كور 31/12/2013 نضرب في 100 اكسيون لي نومبر داكسيون سيتي كتعطينا 6000 ديال الدرهم. دونك 6000 ديال الدرهم في لا بروفيزيون sur les self-cédés. Maintenant on va voir les actions self-conservées. Le nombre des actions self-conservées عندها 250 اكسيون باعت 100 اكسيون. واش غادي يبقى ليها؟ غتبقى 150 اكسيون. شحال باش خدات لي زاكسيون؟ قلنا ديجا خداتهم 350 ديال الدرهم. دونك غنشوفوا واش كاين ان بروفيزيون او نو. خداتهم 350 ديال الدرهم ولو كور 2013 داير 290 ديال الدرهم. دونك كاينه ان بيرت بروبابل. باش نحسبوا هاد لا بيرت بروبابل 350 لو بري داشا ناقص 290 لو كور 31/12/2013 نضرب لو نومبر داكسيون كونسيرفي اللي هو 150 تعطينا 9000 ديال الدرهم اللي هو لو مونطون ديال لو بروفيزيون ديال لي زاكسيون سيلف كونسيرفي. دابا غادي نشوفو لي تي في بي. لي تي في بي عندنا لي زاكسيون اس ام سي فيهم دي تيتر اللي هما سيدي ودي تيتر اللي سون كونسيرفي. لي تيتر كي سون سيدي l'entreprise bat 250 actions les TVP SMC. Le prix d'acquisition بعدا بشحال باش شراتهم 620 درهم. دونك 250 اكسيون سيدي ولكن هي كانت خداتهم 620 ديال الدرهم. غنشوف واش كاينه ان بروفيزيون او نو. غنديروا واحد مقارنه ما بين لو بري داشا و لو كور في 2013 620 610. دونك الثمن ديالهم نزل. دونك كاينه ان بروفيزيون. نحسبوا المونطون ديال البروفيزيون 620 ديال الدرهم ناقص 610 نضرب في لو نومبر ديال لي زاكسيون اللي هما سي دي 250 هما هادو
دونك 2500 ديال الدرهم هو لا بروفيزيون ديال 2013 على لي زاكسيون اس ام سي سي. لي زاكسيون اس ام سي كونسيرفي شحال حصلت من اكسيون؟ هي عندها 600 اكسيون، باعت 250، دونك كتبقى ليها 350 اكسيون احتفظت بهم. 350 دونك غنحسبو لا بروفيزيون على هاد 350 اكسيون. 620 ديال الدرهم لو كور باش شراتهم اولا لو بري داشا، ناقص 610 لو كور في 31/12/2013، و 350 هو لو نومبر ديال لي زاكسيون اللي حسبت بهم لونتربريز، كتعطينا 3500 درهم ديال لا بروفيزيون 2013 على لي زاكسيون اس ام سي كونسيرفي. دابا غنشوفو لا نوفيل بروفيزيون اللي هي ديال 2014. فوق كاين لا نوفيل بروفيزيون نفس الطريقه، لو بري داشا ناقص لو كور ديال 31/12 ان، نضرب في النومبر دي تيتر. اول حاجه غنشوفو لي تيتر دو بارتيسيباسيون سي تي ام، لو نومبر ديال زاكسيون 700 ديال لو بري داشا 300 ديال الدرهم. واش كاينه ان بروفيزيون في 2014 ثمن 290 ديال الدرهم؟ دونك وي كاينه ان بروفيزيون، علاش هي خداتهم 300 ديال الدرهم ولكن لو كور ديالو في 2014 ولا غير 290 ديال الدرهم. دونك لا بروفيزيون هي 300 ناقص 290 مضروب في 700 اكسيون اللي هي 7000 ديال الدرهم، هو لو مونطون ديال البروفيزيون 2014. لي زاكسيون ديال سلف، بالنسبه لي زاكسيون سي دي، لي زاكسيون سي دي اون فوا لونتربريز كدير لا سيسيون ديال لي زاكسيون الفو انولي هذيك لا بروفيزيون، دونك ما كتبقاش اون بروفيزيون حيت ديجا ما بقاوش عندها لي زاكسيون، علاش هي غدير عليهم اون بروفيزيون؟ دونك اون فوا لونتربريز كتبيع لي زاكسيون، دونك في هاد الحاله ما كنبقاوش كنهضروا على اون بروفيزيون. داكشي علاش بالنسبه لي سيلف لي زاكسيون سي دي بعد 100 اكسيون ما غاديش تكون عندهم اون بروفيزيون حيت ديجا هما تبعوا، ما بقاش لونتربريز كتمتلك هاد لي زاكسيون هادو. بالنسبه لي زاكسيون سيلف كونسيرفي، يعني هي ما باعتش كلشي، حتى تبعت لي زاكسيون غادي نشوفوا واش بقات غدير عليهم اون بروفيزيون ولا نو. احتفظت ب 150 اكسيون، خداتهم 350 ديال الدرهم. في 2014 الثمن ديال شاك اكسيون ولا داير 340 ديال الدرهم، دونك كاينه واحد لا بيرت بروباب ديال 10 ديال الدرهم، دونك سدير واحد لا بروفيزيون ديال دي خام بور شاك اكسيون. دونك 350 ناقص 340 مضروب في احتفظت من اكسيون، احتفظت ب 150 اكسيون اللي هي 1500 درهم اللي هو لو مونطون ديال لا بروفيزيون على لي زاكسيون سيلف كونسيرفي. Maintenant on va voir les provisions sur les TVP en 2014. La même chose, les actions SMCCD, il n'y a pas de provision parce que les actions là déjà تبعوا ما بقاوش من حق l'entreprise دير عليهم دي بروفيزيون. بالنسبه لي زاكسيون SMC كونسيرفي احتفظت ب 350 اكسيون، خداتهم 620 ديال الدرهم، لو مونطون ديالهم في 2014 625 ديال الدرهم. واش كاينه ان بيرت بروبابل؟ نو، راه المونطون ديالهم زايد على الثمن باش شراتو، هي خداتو ب 620 ولكن المونطون ديالو في 2014 داير 625 ديال الدرهم. دونك يا با ان بيرت بروبابل، مي كاين واحد كان بروبابل، كاينش خساره محتمله وانما كاين واحد الربح اللي هو محتمل. دونك يا با ان بروفيزيون على لي سي كونسيرفي. ماتنو غادي نحسبوا الرياجستمون، واش عندنا دوتاسيون ولا عندنا روبريز. فور كالكيلي رياجستمون كنديرو لا نوفيل بروفيزيون موان لونسيان بروفيزيون. الا عطاتنا العدد الزائد راه كنديرو دوتاسيون، وإلا عطاتنا العدد بالناقص راه كنديرو روبريز صافي. دونك بالنسبه لي زاكسيون سي تي ام 2014 7000 ديال الدرهم، 2013 ما كانش ان بروفيزيون، سافو دير 7000 ناقص 0 هي 7000 بوزيتيف موجب، يعني دوتاسيون كنديرو دوتاسيون. غنمشيو سيلف سي دي نوفيل بروفيزيون 0 ما عندناش، اونسيان بروفيزيون عندنا 6000، دونك 0 ناقص 6000 هي ناقص 6000 سالب، يعني ان روبريز باسكو لو مونطون هو بالناقص كنديرو في روبريز. لي زاكسيون سيلف كونسيرفي 2014 عندنا 1500 درهم ديال لا بروفيزيون، الوغ كو 2013 عندنا 9000 ديال الدرهم. 1500 ناقص 9000 كتساوي ناقص 7500، دونك المونطون خرجنا بالناقص، اذا
سي اون ريبريز ديال 4500 درهم. دابا غادي نشوفوا لي تي في بي. لي تي في بي نوفيل بروفيزيون 0، اونسيان بروفيزيون 2500، صفر ناقص 2500 هي ناقص 2500، دونك سي اون ريبريز ديال 2500 درهم. لي زاكسيون اللي تمشي كونسيرفي نوفيل بروفيزيون 0، لونسيان بروفيزيون 3500، 0 ناقص 3500 ناقص 3500، دونك اون ريبريز دو 3500 درهم. وهكذا غنكونوا جاوبنا على السؤال الثاني ديال ليتابليسمون دو ليتا دي تيتر او 31/12/2014.